الصبار من البذور. دي ثمرات لوفوفورا ويليامزي. اوكي، هو مصر ما فيش حد بيبيع بذور فيها، بذور صبار، فالواحد هيضطر يعتمد يا الا على الصبار اللي عنده في انتاج البذور، او يعتمد مثلا ممكن، يعني انا زمان يعني بس ده قبل الثورة وخلال الثورة، بس الموضوع وقف بعد الثورة. كنت بعرف اجيب بذور من بره، يعني من شركات من بره. فالعموم احنا هو بذر الصبار ما مش زي البذور البقوليات مثلا والحاجات دي، ما كل ما بيستنى اكتر بيضعف. مش كله بينبت. نسبة الانبات فيه بتبقى تضعف مع الوقت بسرعة. يفضل يعني بيتزرعوا فريش. طبعا الواحد لازم يسيبهم ينشفوا. دي ثمرات يعني من اول تقريبا شهر كامل، نقول من شهر 7-8. اوكي، هي مملة شوية، اسهل الواحد يطلعهم وهم الثمرة دي نفسها بتبقى طازة فريش. هو بذر الصبار صغير جدا جدا، وزراعة بذر الصبار مختلفة جدا عن الصبار الكبير يعني البالغ. بذر الصبار يفضل يعني بننبته في تربة عالية الرطوبة وغرقانة مية تقريبا. عامة بيفضل نعمل خلطة من الكوكو كواير وشوية رملة. كوكو كواير ميزته ان هو البي اتش بتاعه 7، نوترال يعني، مش قلوي ولا حمضي، يعني في النص بالظبط. البيتموس بعد فترة معينة، مش عارف من بعد سنة تقريبا على حسب الجدر طبعا بتاع الزرع، بيبتدي يبقى اسيدك شوية، حامضي، فمش بيفضل. يعني الصبار اصلا بيفضل الحاجات القلوية. ففي ناس مثلا ممكن نحط على شوية الكوكو كواير او الكوكو بيت. بنعمل خلطة كوكو بيت ورملة، ممكن نحط شوية جير نسبة قليلة، انا ما بحطش يعني بصراحة. لو حد مش عارف ايه الكوكو كواير او الكوكو بيت، هو شكله كده، بتبقى قوالب، في قوالب اصغر بكتير، والقوالب دي بقى بتتحط في طشت يعني، ويتحط معاها ميه كتير قوي، هي بتروح شرباها ونفشه زي كده. وبعدين ايه، سهل قوي بقى الواحد بقى ايه يبقى يفركها. تمام، اوكي. ودي بقى بيتعمل منها تربة. في ناس كتير مش بتحب تستخدمه عشان بعد سنة او حاجة بيقلب لتراب جامد قوي، وتلاقوا القصرية لو مليانة على الاخر بتروح نازلة لتلات ارباع تقريبا. بس هو ده الكوكو كواير. هو اي علبة تنفع مفروض. انا ما عنديش بصراحة علب اصغر من دي علبة كبيرة جدا. ده شوية كوكو بيت او كوكو كواير باسمه ايه، برملة. الزلط مش هيعمل حاجة، بس يعني مفيش حاجة. بنحط مية، ويمكن دي مية كتير شوية، بس مش مشكلة، عشان كده كده البذور في أول كام يوم بتقعد تشرب مية كتير عشان تتنفخ، ونسيبه يتبخر. وجعه مبقاش حر أوي فياخد وقت أكتر. قريت واحد بيعملها غالبا في استراليا، يعني بيعمل كده زي ما احنا عملنا، ويملى يعني 5 سنتي فوق التربة ويسيب البذر ويحط البذر. هم عندهم برضه غالبا الجو حر أوي، عقبال ما بيتبخر بيكون البذر جاهز، اتنفخ مية ومستعد ينبت، فبيكون وصل. هنزود شوية تربة، هي تعك الدنيا بس هي ممكن تظبط.
هنزود شوية تربة كده. هي طبعا مش مستوية بس ايه احسن بكتير. شوية المية دي الجيلي خالص ده كتير، دي مية كتير. بناخد البذر بتاعنا والمية دي كتيرة، يعني كل حاجة غلط في القصة دي بس هتشتغل يعني نتمنى. تمام، وبنحط البذر يعني مفيهوش حاجة غلط. عشان احافظ على الرطوبة نحط العلبة دي كلها جوا كيس. كده كده مش بنحطها في شمس مباشرة، يعني دي مثلا شمس مباشرة فمش هينفع نحطها فيها، بتتحط في حتة ضلة. اوكي، ولو الشمس جامدة اوي يعني احنا مش عايزين البذر ده يجيله شمس قوية، فاحنا هنحطه في حتة ضلة جدا. انا مثلا هحطه في كيس ابيض. هنبص على البذر اللي احنا زرعناه من كام يوم. تمام، هو الوقت متأخر فعشان كده الإضاءة مش هايلة. انا بصيت عليه امبارح وكان شفت حاجات ملبتة فايه، هو طبعا مش احلى منظر بس ايه، مش عارف الزوم نجيب الحاجات دي. شايفين كل ده صغير، هو لونه احمر عشان غالبا هو محطوط في حتة النور جامد جدا، ف لما بيحصله ده اسمه discoloration، يعني اللون بتاعه مش اللون الطبيعي. اللون الطبيعي بيبقى اخضر، في حاجات اهو لسه بتنبت. تمام، فالمهم فهو المفروض يبقى لونه اخضر. فاللي انا هعمله هنقل المكان بتاع العلبة دي كلها من الحتة اللي انا حاططها لحتة ايه ضلة اكتر لحد ما الاقيه خضر اكتر. تربة شكلها تقيلة شوية، مش احلى حاجة بس تمام يعني مش مهوية على الاخر. يعني غالبا المرة الجاية هعمل زي اللي كنت بعمله زمان كنت بس بعمل بكوكو بيت او كوكو كواير، يعني على حسب بتسموه ايه. صباح الخير يا شباب. النهاردة 21/10/2019. تمام، ده بس ابديت صغير عن البذور اللي فقست دي. يعني لونهم اخضر اهو احسن بكتير. محتاج اخد فيتامين D3. اوكي، صباح الجمال. النهاردة 25/10/2019. النهاردة اخر ابديت عن البذور اللي نبتت. ايه، هو الكيس بس اتوسخ عشان في يوم الامطار العنيفة دي واحنا بنقفل ايه بقى عشان الرطوبة تفضل محبوسة جوه. طيب جميل جدا، هو الإضاءة زبالة بس ايه نحاول يعني، هو كله أخضر وجميل. اوكي، وفي حاجات حتى ايه على الطرف فوق. لا، طيب وفي حاجة نسيت أقولها، إن زراعة صبار من البذور ممكن الواحد يعملها في الشتاء، مش مشكلة خالص، هو نفس الطريقة كلها. بس بنحط دفاية من تحت، دفاية دي اللي هي زي بتاعة الزواحف، الهيت بادز دي، ولمبة من فوق. مش لازم لمبة مخصوص، ممكن أي لمبة مثلا واطية شوية، اللي هي الحاجات اللي في المطبخ وكده اهو عند الرخامة. لمبة بيت عادية، مش محتاجين إضاءة مخصوصة. وبيتحط تحتيها التدفئة عشان تعرف تنبت، وبتتبعد بقى عن النور لو احمرت زي ما عملنا هنا اهو. او ممكن تقربوها للنور بقى، تحطوا حاجة تحتيها ترفعها تقربها من النور لحد ما يعني تلاقوها ظبطت. هو في حاجات هنا مش ما بانتش يعني في اللي انا عملته، عشان انا زرعت في شمس طبيعية. لو زرعته تحت نور في حاجات اسمها
ايتاليشن ده بتبقى النبتة الصغيرة دي مش لاقية، مش عارفة يوصل لها نور كفاية، ففجأة بتمد لفوق خالص، يعني بتلاقيها بتطول بسرعة جدا وكده، ودي مش حاجة كويسة خالص، عشان يعني بتعمل حاجة اسمها stretching، بتستريتش يعني كده، بتطول وما تعرفش تشيل نفسها يعني. المهم لو واحد يعني وهو بيزرع ولقى القصة دي، ممكن يعني يقربها للنور اكتر، يعني يزود النور عليها. المفروض كده يوقف الستريتشنج، بس ما تزودش النور قوي انها يحصل لها discoloration، اللي هو لونها يتغير. يعني لما لونها بيتغير بتكبر بشويش قوي. الكلوروفيل هو الاخضر، هو اللي بيغذيها، هو اللي بياكلها، هو اللي بيكبرها، فيفضل يبقوا خضر يعني. نهاركم سعيد وبالتوفيق.